توفي صباح اليوم الخميس 17 أبريل 2025 الدكتور زكريا بوكيرة الطبيب التونسي المعروف بنشاطه، حيث تم العثور عليه متوفيا داخل منزله في منطقة المرسى بالعاصمة تونس. أكد والده الدكتور الهاشمي بوكيرة خبر الوفاة، مشير إلى أن عائلة الفقيد هي من أبلغت السلطات الأمنية بعد العثور عليه دون حراك. وقد أذنت النيابة العمومية بالمحكمة الابتدائية بتونس بفتح تحقيق في ملابسات الوفاة، وتم نقل الجثمان إلى مستشفى شارل نيكول لإجراء التشريح الطبي لتحديد أسباب الوفاة. ويذكر بأن الدكتور زكريا بوكيرة كان من أبرز الأصوات التي حذرت من مخاطر فيروس كورونا في تونس، ودعا إلى اتخاذ إجراءات صارمة للحد من انتشاره، مما جعله شخصية مثيرة للجدل في الأوساط الطبية والإعلامية، رحمه الله وجعل مثواه الجنة. ولحد هنا نكون وصلنا الفيديو. ما تنساش تشترك في زر الجرس وتعمل لايك للفيديو لكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.